السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. اللهم استرنا فوق أرض واسترنا تحت الأرض واسترنا يوم العرض عليك. صباح الفل، صباح النور، صباح الأمل. على حبايب قلبي اللي بيشوفوني، اللي هيعملوا لي لايك دلوقتي، ولو لسه ما اشتركوش يشتركوا في القناة بتاعتي. النهارده فيديو صغير كده، بصراحه ما عرفتش اصور لكم فيديو اطول من كده. سامحوني بقى. بصوا بقى، هنا احنا بقى الشقه بتاعتنا الجديده بتبص على الشارع الهانوفيل الرئيسي. بصوا بقى الاشجار بقى والورد بقى والكلام ده بجد جميل جدا. واحد بيصحى عليهم ان شاء الله كل يوم، يعني برضو بيدوا طاقه كده حلوه على الصبح، وبالليل برضو الجو بيبقى جميل جدا يعني. وبالذات كمان بعد المحلات بقى ما بتقفل وكده بيبقى الجو حلو قوي. قلت بقى اعمل لهم غدا النهارده. انا وعمر قطعت بقى الطماطم وبصل وفلفل، وجبت بقى الفراخ بتاعتي بقى كده، وحطيت فلفل بقى وملح وشويه ميه، وهنغطي عليها يعني على نار متوسطه كده، وتشوفيها بقى ايه اول باول، ما تسيبهاش عشان متتحرقش منك. وحطيت برضو عليها شويه زيت. في ناس بتعملها من غير الزيت، بس بجد كانت جميله جدا. هوريها لكم دلوقتي بعد ما تطلع، بجد تحفه. ما اقولكمش على طعمتها وجمالها، والله العظيم جميل جدا جدا يعني. بقلب الفلفل كده والملح فيها. هنغطيها بقى ونعمل الرز بتاعنا. انا عملت نص كيلو رز، صراحه كان عندنا نص كيلو بس والله كفه يعني، جميل جدا. كنا جايبين عيش ناشف جنبه، حلو قوي. بصوا الخلطه بقى بتاعتنا كده بتستوي زي ما انتم شايفين كده يا حبايب قلبي. اما تشرب بقى الميه بتاعتها، اوطي بقى عليها كده، وبعدين احطها بقى في الفرن تاخد وش. هوريكم دلوقتي بعد الاكل ما استوى بقى، جد جميل جدا جدا. بصوا بقى، عملت 4 اطباق كده، وشويه الخلطه اللي فضلوا حطيتهم بقى في طبق صغير كده. بجد الاكل تحفه. تسلم ايدك يا تفاحه. عايزين بقى لايكات كده، وعايزين بقى مشاهده حلوه للاخر. فيديو صغير قوي، وان شاء الله اعمل لكم فيديوهات طويله باذن الله. واشوفكم على خير يا رب. والسلام عليكم ورحمه الله.